عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب، شلونكم؟ وياكم اخوكم سراج منير من قناة Smart World IQ. اليوم ما شرحنا كيفية نسخ ال post او الكلام في الفيسبوك. طبعا كما تعرفون تطبيق الفيسبوك لا ينسخ الصور، لا ينسخ عفوا الكلام او ال post، تلاحظون، لكن عندنا أداة السيديا تقدر تنسخ من خلالها الكلام. ندخل السيديا، نروح على ال search ونكتب بال search enable، هذه enable copy text in Facebook app. الأداة موجودة في source، تتوافق مع جميع الإصدارات ومنها source ال Big Boss وعلي دوان. نحمل هذا ال source، تلاحظوني هذا. Apple iPhone، هذا ال source يعني نحمل منه، تلاحظونه هذا. الآن أنا محمل أداة، إن نروح نجرب الأداة. نروح للفيسبوك مثلا، نشوف مثلا هذا المنشور، ننقر نقرأ، لاحظ ظهور رسالة save text clipboard. نروح نجربها، نروح المنشور ونقول له paste، تلاحظ هذه، لكن الأداة هي الشغلة مو حلوة. هي مثلا عندما تروح للصفحة أو أي شيء أو group لا تستطيع نسخ، فقط يدعم الأداة ال home أو news feed. مثلا الذهاب إلى صفحة Smart World IQ على الفيسبوك، لاحظ عدم النسخ، انتظر فتح الصفحة. انتظر، كما تلاحظون هذه الصفحة، مثل هنا صدور jailbreak الإصدار، نلاحظ عدم ظهور رسالة الفيسبوك، اللي هي save clipboard، نلاحظها. okay، إن شاء الله الشرح كان حلو. كان معكم أخوكم سراج منير من قناة Smart World IQ. لا تنسون ال like وال favorite وال subscribe إذا عجبكم الفيديو طبعا، شكرا.